مسلسل جديد من مسلسلات الدي سي راح يتم إذاعة بعد كم يوم، وهذا المسلسل اسمه بلاك لايتنج. فقبل لا يبدأ خلينا نتعرف على هذا المسلسل وناخذ فكرة بسيطة عنه حتى نعرف احنا ايش قاعدين نتابع. وهسه خلينا نبدأ. اهلا وسهلا ومرحبا بكل اليوتيوبرز اللي قاعد يتابعونا حاليا. معكم ناصر من قناة ايزي دي سي. هذا الفيديو هو فيديو تعريفي لمسلسل بلاك لايتنج اللي راح يبث يوم 16/1/2018 وبالتحديد يوم الثلاثاء الاسبوع الجاي. لكن شخصيا اتوقع انه راح نشوف الحلقة ثاني يوم حال بقية مسلسلات السي دبليو اللي هي لها علاقة بالدي سي. فخلينا شوية نتكلم عن هذا المسلسل والبطل اللي يخص المسلسل حتى نعرف ايش هي قواه، وهل هو له علاقة بشخصيات ثانية من الدي سي ولا يشتغل لحاله، يعني بمعنى آخر هل راح نشوف كروس اوفر ولا لا. لكن بالبداية خلينا نبدأ بالتعريف عنه. بلاك لايتنج هو سوبر هيرو بإمكانه أنه يولد الضوء وعنده القدرة على التحكم بالضوء، يعني بمعنى آخر قدرته شبيهة بقدرة سوبر هيرو ثاني من الدي سي كوميكس اللي هو ذا راي. اثنيناتهم عندهم القدرة على التحكم بالضوء، لكن ذا راي يقدر يتحول إلى ضوء، بس بالنسبة لبلاك لايتنج إنه يقدر يتحكم ويولد الضوء من جسمه. طبعا البطل اللي يمثل شخصية بلاك لايتنج اسمه جيفرسون بيرس. قبل لا يصير بلاك لايتنج كان يشتغل مدير أو ناظر في مدرسة ثانوية وكان بطل أولمبي. بعدين قرر أنه يصير فيجيلانتي ويقضي على مجموعة من الخارجين عن القانون أو العصابات الموجودة في متروبوليس. فبعد ما قرر أنه يقدم على هاي المهمة قرر أنه يصير فيجيلانتي طول الوقت. مع مرور الوقت صار أحد أعضاء فريق باتمان اللي يسمونه أوتسايدرز، يعني من خارج مدينة غوثم. بمعنى آخر أكيد هو يعرف باتمان واشتغل معاه من خلال الكوميكس، لكن بعد مرور الوقت هو اعتزل كفيجيلانتي ورجع مرة ثانية من الاعتزال وصار عضو من أعضاء الجاستس ليج فريق العدالة، طبعا بعد فترة زمنية طويلة. خلال فترة اعتزاله صار شيء مهم بالدولة تقريبا، يعني مثل وزير التعليم، يعني حاجة قريبة من هذا الشيء. فلهذا هو بطل أو اعتزل العمل كفيجيلانتي، لكن بعد فترة رجع مثل ما قلت لكم، رجع وصار جزء من فريق جاستس ليج. بلاك لايتنج عنده بنتين، وهالبنتين كمان عندهم سوبر باورز وكمان هم سوبر هيروز واسمائهم ثاندر ولايتنج. طب واحد هسه يجي يسألني يقول لي بلاك لايتنج اجت له هاي القوة من وين وكيف حصل عليها؟ انا بامكاني اني اجاوبك، لكن راح احرق عليك جزء كبير من المسلسل. انا هذا الفيديو عامله بس عشان تاخذون فكرة عامة عن البطل، ايش هي بداياته، وين كان يشتغل، يعني السيرة الذاتية بشكل بسيط. بالنسبة كيف هو حصل على القوة الخاصة فيه، اتمنى انك تشوف المسلسل حتى تتعرف وتكون متحمس للحلقات الخاصة فيه، خصوصا انه هذا الموسم الاول واحتمال انه ما يكون الا موسم الثاني إذا ما صار أو كون جمهور خاص فيه. لكن يكفينا أنه نعرف أنه هو كان يشتغل مع باتمان وهو أحد أعضاء فريق العدالة. طبعا فريق العدالة الكل متصور أنهم 5-6، بالعكس هم أكثر من 10، يمكن 20 وأكثر، لكن هم يروحون يجون على فترات متفاوتة أو بين فترة وفترة يتجدد الفريق. يعني أقرب فريق شايفينه من فريق العدالة حاليا هو فريق ايرو، بين فترة وفترة يتغير الأعضاء، أو مثلا في أعضاء ثابتين لكن في ناس بتروح وفي ناس بتيجي. هذا أكبر مثال على فريق العدالة. المهم هذا مو موضوعنا. أتوقع أن هاي معلومات شاملة عن بلاك لايتنج. أتمنى أنكم تشوفون المسلسل. مثل ما قلت لكم أنه راح يذاع الأسبوع الجاي يوم الثلاثاء، وأتوقع أن تنزل الحلقة على الإنترنت يوم الأربعاء. فشوفوا وأعطوني تقييمكم للحلقة الأولى، وأتمنى هذا الفيديو عجبكم، وإن شاء الله يعني كيف توفيت بالتعريف عن هذا المسلسل. إذا أول مرة تشرفني على هالقناة أتمنى اشتراكك بالقناة وأعطوني لايك إذا عجبكم الفيديو، وياريت لو تنشرون الفيديو مع أصحابكم اللي يحبون مسلسلات الدي سي، خصوصا انه هذا مسلسل جديد يعني لازم نحمسه ونشوف اكبر عدد ناس يمكن تنعجب فيه. المهم دمتم في رعاية الله، وان شاء الله اشوفكم بالفيديو الجاي. بيس اوت.